بهاي الكارتون البيدي وهذا ال bicycle قدرت انزل 40 كيلو من وزني. بعد ما كان وزني 150 كيلو قررت اضعف واجرب هاي الطرق. واول شيء سويته تركت الاكل اللي بيه دهن، وبعدها قررت اترك شكو شيء بيه ملح وبيه حلا، وحتى الخبز قررت اعوفه وحولت على الخبز الاسمر، واطلع يوميا افرفر بال bicycle لمدة ساعة. ومن بعدها جاء الاتصال. الو نعم. انت اني ملتزم بال diet، جبت لك فد شيء نزل وزنك بالنص. منحفات وهاي ما اجرب ونعتذر من يمي. عيني هذا منحف طبيعي، جرب واندعي لي. استلمت الطلب من المندوب، نروح نجربه ونشوف ما خسرانين شيء. ومن بعدها نفور شويونه مي، نجيب الكوب ونسوي unboxing للقهوة، نشوفها والله هي هاي الصدق اللي راح تنزل وزننا. وبعد ما فار المي نديرها بالقلاص، وبعدها نفتح القهوة ونديرها بالكوب، غوطه خفيفة. ننطلق ونقول لا يكتمل صباحي الا بكوب من القهوة. خلصت للكوب للاخير شباب، هذا الفنجان ينقري لو لا؟ انتم شو تقولون؟ شرط اصلية وعن تجربه. اذا حبيت توصون على هاي القهوة، هاي الصفحة مالتهم وعندهم توصيل لكافة محافظات العراق. مو يروح واحد يجربها من غير صفحة ويقول ما سوت عندي نتيجة، الا من هاي الصفحة حصرا.